ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الكورس ديال اسباس فيكتوريال على الموقع www.exomarok.com. اليوم غادي نشوفوا كومبينيزون لينيير. هذا هو الكورس الثاني بالنسبة لاسباس فيكتوريال. حاولنا أن نسبقوا لو كومبينيزون لينيير لأن كان بعض البروف اللي كيخليوها للتالي. الوغ نشوفوا ديفينيسيون ديال لو كومبينيزون لينيير سوا V1 V2 حتى Vn. هذه واحد لا فامي دو ان فيكتور دو ان اسباس فيكتوريال. سي تري بيان. الوغ نكملو الديفينيسيون ديالنا. توت فيكتور دو لا فورم، جميع لو فيكتور اللي كيتكتبوا على شكل لاندا 1 فوا V1 بلس لاندا 2 فوا V2 اكسيتيرا حتى لاندا n فوا Vn كيتسماو كومبينيزون لينيير. صافي. يعني هنايا اشنو عندنا اي ان combinaison linéaire de la vecteur V1, V2, V3. C'est très bien. حيث أن هاد لاندا 1 و لاندا 2 سي ان سكالير. لا فامي هاهي لا فامي دو ان سكالير. سكالير ابارتونون ان كا. سي كوا سا كا؟ قلنا أنها عندها جوج حالات، إما كا كتساوي ار إما كتساوي سي. حنا في هاد الحالة أغلبية كيخدمو بار. الوغ هاد لاندا 1 و لاندا 2 و لاندا حتى لاندا ان كيتسمى لو كونفيسيون. سي تري بيان. يعني انه الا كينتميو لار يعني انه نومبر غير، يعني لاندا تقدر تساوي 5 6 2 3 اكسيتيرا. دابا نشوفو هادشي في ليكزومبل باش نفهمو مزيان. الوغ كونفيسيون دو لا كومبينيزون لينيير كيتسمى لو كونفيسيون دو لا كومبينيزون لينيير. الوغ نشوفو غرافيكمون هادشي باش نفهمو مزيان الديفينيسيون ديالنا. الوغ كما كنشوفو الديفينيسيون ديالنا عندنا سوا في1 و في2 فيكتور دو ان اسباس فيكتوريال، يعني هذا واحد اسباس فيكتوريال وعندنا في1 و في2. حنا ان عندنا كتساوي لنا دو حد 2، يعني في1 و في2 حتى لا فامي ديالنا يعني في1 في2. سي تري بيان. الوغ يعني هنايا غادي نشوفوا واش كاينه واحد الغولاسيون ما بين في1 و في2 في1 و في2 و الوغ الا تكتبت لنا على هذا الشكل. الوغ كما كنشوفوا الا ضربنا الا زدنا جوج مرات في 2 في 1 عفوا في 1 زدناه جوج مرات الوغ اكسيتيرا زدنا جوج مرات يعني غتعطينا جوج في 1. سي تري بيان. الوغ ونجيو لهنايا ونديرو نفس الشيء بالنسبه لفي في 2. الوغ هذا كيساوي لنا جوج في 2. تري بيان. هنا خصو شويه بحال هكا جوج في 1. سي تري بيان. الا زدنا هنا اش غتعطينا يعني هاد الفيكتور هذا زائد هذا اشنو كيعطينا؟ كيعطينا او. سي تري بيان. يعني ان او ايكال جوج في 2 بلس جوج في 1. اش كيعني هذا؟ كيعني ان او كيتكتب على شكل لاندا 1 فوا في 2 بلس لاندا 2 فوا في 1. C'est très bien. يعني أن هذا c'est une combinaison linéaire de la vecteur V1 ou V2. كتبوها هنايا. alors U une combinaison linéaire de vecteurs V1 V2. سي تري بيان. لأن تحققنا الشرط ديال U إيكال لاندا 1 في 1 بلس لاندا 2 في 2. حيث لاندا 1 إيكال 2 و لاندا 2 إيكال 2. سي تري بيان. الوغ غرافيكمون فهمنا. دابا نشوفو براتيك واحد اكزومبل. سوا U إيكال 2 موان 1 موان 1 و في 1 كتساوي لنا موان 1 2 1 و في 2 كتساوي لنا 0 موان 1 2. الوغ اشنو قالك في هذا؟ نشوفو مونطري كو U نو با ان كومبينيزون لينيير بالنسبه ل في 1 و في 2. صافي. الوغ سي سامبل. اش غنديرو؟ غادي نحاولو اننا نكتبو هذا على شكل كومبينيزون لينيير، يعني ان U إيكال لاندا 1 في 1 بلس لاندا 2 في 2. يعني إلا عوضنا هنايا يعني غتعطينا جوج ناقص واحد واحد إيكال لاندا 1 فوا في 1 و في 1 إيكال موان 1 2 1
plus V2 fois 0 moins 1 2. C'est très bien. alors كما كنشوفوا ان هذا يتكتب على شكل يعني هذا كيساوي لنا هذه كيساوي لنا زائد هذه. الوغ 2 كتساوي هذه في هذه شحال موان لندا 1 بلس لندا 2 في هذا 0. سي بيان. وعندنا ناقص 1 شحال كيساوي لنا ناقص 1 ناقص 1 كيساوي لنا هذا وكيساوي لنا هذا. الوغ ناقص 1 كيساوي لنا لندا جوج لندا 1 لان غادي نضربو هذا في هذا وهذا في هذا وهذا في هذا زائد هذا في هذا ناقص عفوا ناقص لندا 2 يعني هذه في هذا ناقص. الوغ وعندنا 1 شحال كيساوي لنا 1 كيساوي لنا لندا 1 كيساوي لنا هذه وكيساوي لنا هذه بلس جوج لندا 2. سي تري بيان. الوغ غنحاولوا اننا نجبدو هنايا شحال تعطينا لندا 1 هنايا لندا 1 شحال تساوي لنا غتساوي لنا ناقص 2. سي تري بيان. اشنو عندنا هنايا لندا هنايا غنعوضو لندا 1 نعوضوها بناقص جوج يعني تساوي لنا هادي شحال تساوي لنا ناقص 4 ناقص لندا 2. الا جبنا لهذا لهنايا يعني تعطيك الزائد يعني تعطيك زائد هادي ناقص يعني 3 يعني تساوي لنا يعني ان لندا 2 ايكال 3. سي بيان. الوغ الا عوضنا هنا لندا 2 ب 3 يعني شحال نشوف واش صحيحه ولا لا. الوغ عندنا هنا شنو لقينا لندا 1 كتساوي ناقص جوج ولندا 2 كتساوي 3. اش كدير نتايا كتعوضها في هاد الايكواسيون التاليه الا لقيتي واحد راه يعني انها كومبينيزون لينيير ما لقيتيش واحد يعني انها ماشي كومبينيزون لينيير. الوغ نعوضو هادي نعوضوها هنايا يعني ناقص جوج زائد جوج في لندا 2 هي في 3 واحد شحال تساوي لنا هادي شحال تساوي لنا جوج في هذا يعني 6 ناقص جوج هي 4 و امبوسيبل واحد كيساوي لنا 4 امبوسيبل. صافي سي تري بيان. الوغ يعني ان هذا نو با اون كومبينيزون لينيير. سي تري بيان. كما كتشوفوا اشنو درنا سي سامبل كتبناه على شكل كومبينيزون لينيير. ها هي كتبناه على شكل كومبينيزون لينيير جبدنا لندا 1 ولندا 2 في جوج معادلات الاولين طق ها هما جبدناهم عطاونا ناقص جوج ناقص وثلاثة. عوضناها في المعادله الثالثه باش نشوفوا واش صحيحه هاد لندا 1 ولندا 2 عوضناها لقينا انها خاطئه يعني ان واحد ما كيساوي لناش 4 يعني انها نو با اون كومبينيزون لينيير. صافي يعني ان او نو با كومبينيزون لينيير. صافي لان 4 ما كيساوي لناش واحد. الوغ نشوفوا الاكزومبل الاخر سي سامبل. الوغ اشنو قال لك هنايا قال لك montrer que E est combinaison linéaire de V1 et V2. alors قال لك مونطري عندنا كومبينيزون لينيير. الوغ خاصنا يعني عندنا الا كان كومبينيزون نكتبوا على شكل كومبينيزون لينيير لندا 1 V1 بلس لندا 2 V2 راه تقدر تعطيك 3 فيكتور وتكتب بلس لندا 3 فوا في 3. صافي حنا لا حنا عاطينا حتى الان دابا راه غير عاطينا غير دو فيكتور في 1 و في 2 شحال كتساوي لنا لندا 1 نضربوه في 1 سيكوصا في 1 هي واحد 0 بلس لندا 2 فوا 0 يو شحال كتساوي لنا 4 جوج يعني ان 4 كتساوي لنا لندا 1 بلس لندا 2 جوج كتساوي لنا لندا 1 بلس 0 جوج كتساوي لنا لندا 0 بلس لندا 2. الوغ شحال نلقاو هنايا نلقاو ان جوج كتساوي لنا لندا 1 وهنايا جوج كتساوي لنا لندا 2. الوغ فهاد جوج ايكواسيون جبدنا لندا 1 و لندا 2 غنحاولو نعوضوها هنايا
يعني إلا عوضنا هنا لندا أن ولندا دو تعطينا جوج زائد جوج، شحال تساوي لنا ربعة، وربعة كتساوي ربعة، ربعة راه كتساوي هاد ربعة، يعني أنها اي combinaison linéaire de V1 et V2. سي سامبل بالنسبة لو كومبينيزون لينيير. الوغ بعدا واحد قبل ما نساليو هاد الكور هذا، واحد الحاجة راه كيبغي يحطها لك البروف في ليكزام بزاف، شوفوا شكون هي هادي. سي ان ايكال ان، الا كانت ان ايكال ان يعني انه كيتكتب هاد او هذا لو كومبينيزون ديال او ايكال شحال كيساوي لامدا ان في ان، ما نزيدوش بلوس لامدا دو بي ان، لان عطيك ان الحد الاقصى هو ان ايكال ان، يعني هنايا يعني انها كتساوي هاد البارتي هادي صافي. اون ا ديت او اي كولينيير دو في، يعني ان او اي كولينيير ا في ان صافي. الا قال لك في ليكزام مونطري كو اي اي كولينيير ا في ان، انت خاصك تبين له هادي، خاص تبين له ان اي كتكتب على شكل لاندا على في ان. اكزومبل بحال قلتي كتكتب على شكل 3 في ان، ولا كتكتب على شكل 4 في ان اكسيتيرا صافي. انت خاصك تبينها له هادي، راه كيبغي يحطها البروف في ليكزام، انت ما كتكونش عارف هادوك لو كونديسيون ديال السميات وكذا، كتخربق كتقول شكون هي كولينيير، كتبقى مبلوكي. الوغ غادي ركز ليه عليها، راه كيبغي يحطها كيبغي يدوخك شويه. الوغ كيما كنشوفوا ان كومبينيزون لينيير ساليناها، درنا واحد بيتي اكزومبل ساهل راه يقدر يعطيك حتى 4 5 لي فيكتور انت خاصك تخدم بهم. الحد الاقصى غادي يعطيك 3، عندك غادي يعطيك هاد الفيكتور يزيد لك 3 اخرين، يعني يقدر يزيد لك وحده ثالثه وكتبقى تخدم على الماتريس والمسائل ديالك. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هذا الدرس هذا الكومبينيزون لينيير. نتلاقاو في الدرس الثاني ان شاء الله. وبالنسبه للتيت ديال صيفطوا لنا التيت ديال باش نخدموهم ان شاء الله، حيت نساليو الكره راه بقى ولا في ساعه نزربوا عليه. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.